صباح الخير البنات. كنفطر دابا وقلت نشارك معكم واحد المنتوجات، بعض المنتوجات ديال مايفا بيجو. مثلا غادي نبداو بالشعر. انا كندير هاد زيت الحشيش، راه تبارك الله مزيانه. من اول اسبوع بانت لي النتيجه، شعري ولا كيتقال. يعني كان شعري خفيف خفيف وكان كيطيح بزاف، وكنت كنرافق معاه هاد الشامبوان ديال البصل والثوم. هذا تا هو زوين، كيحيد القشره، كيحيد اي حاجة كتبان في الشعر، اي حاجة هالكه الشعر كتحيد نهائيا. اللي بغيت نقول لكم مازال، هاد gel nettoyant ديال الوجه، هذا كنغسل به الوجه وكنغسل به يديا، واعر واعر بزاف البنات. كنبغيكم كلكم تديروه وتبارطاجيوه مع الناس واللي تاعهم الفائده. ملي كتكوني كتنشري المنتوج ديالك كتنشريه بثقة، اولا خصك تجربيه في راسك انت الاولى. هذا من جهة. من جهة الثانية كاين هاد gel pur. هاد gel pur حتى هو واعر وزوين الوجه، يعني كينقيه وكيصفيه. هذا كاين واحد اخر، هذا خديت فيه الاول والثاني، هذا باقي ما بديتوش، ديال السنان كيكالمي. فيه بزاف د الحوايج. هذا زدت له شوية الماء وكنكالمي به بعض المرات، هذا تا هو راه زوين. وهادو هذا poudre naturelle كيحيد ال calcaire وفيه الصوديوم، فيه الصوديوم والهيدروكربونات، تا هو واعر. وهذا اللي تبيض الاسنان، زوين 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 بزاف، هذا زوين بزاف، كنبيضو به السنينات ديالنا كيجي واعر. انا جربت هادشي تقريبا، هذا خدمت به لمدة ديال الشهر، النتيجة باينة واضحة زوينة. هذا تقريبا حتى هو جاي الشهر باش عندي هادو، ولكن ها الزيت ما كنستعملهاش بزاف، كنستعمل غير في الفروه هكا ديال الراس ديالي. هذا هو اللي كاين، وكنتمنى على الله تفيدكم هاد المنتوجات اللي حطيت لكم. بالنسبة لهاد جوج البنات، اللي هو crème anti-âge و sérum anti-âge، يعني كريم ضد التجاعيد والسيروم ضد التجاعيد. هادو البنات هما اللي كنستعمل انا، كنستعمل نهار هذا راه خواليه، كنستعمل نهار هذا وكنستعمل نهار هذا، هو حتى السيروم راه خوا، يعني لقيت عليه واحد الاستحسان اللي زوين بالنسبة للتجاعيد اللي كتكون خفيفة، يعني ماشي اللي عامرة. وبالنسبة للناس اللي باقين ما عندهمش التجاعيد، من الاحسن يستعملوا قبل ما يكون عندهم التجاعيد، يعني كيقلل من دوك التجاعيد قبل ما يكونوا كثار. هادو البنات راه ما كنستغناش عليهم، هما الصابونه تاع حليب الناقة. ما خصني نمشي نجيب هذا باش نصورها لكم. هادو البنات راه تاع التجاعيد، اللي بغات تستعمل هذا بوحدو تستعمل، اللي بغات تستعملهم بجوجهم تستعملهم. المهم راه انا هادو ما كنستغناش عليهم، حيت لقيت عليهم واحد النتيجة اللي زوينة. كيف كنقول لكم، وخاصة البشرة الجافه كتبغي ديما العناية.